راني جاي راني جاي راني جاي. قل لي هادوما دياولك هادوما؟ الله يبارك. هاو جا مولاهم راح يقول لنا à peu près. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. واش راك لاباس؟ واش راك خويا لاباس؟ الحمد لله. toujours عمكم بوشريط. صلاح. الله يبارك. تقدر تورينا السلعة اللي عندك انا وشنو؟ عندي هذه ولادهم. وعندي الالبين هاي وين. نروح نشوفوا الالبين هي الاولى. اسمح لي تشوف. خير عمي محمد. هنايا هذه هي. نشوف، اسمح لي تشوف خويا. مرحبا بك. خليها تطلع معليش خليها. هذه الصانين وهذيك الالبين. هذوك كاع الالبين ال mâle السنة نوريه لك. اذا مشاهدينا هنا متوفر ماعز البين والصانين هنايا. الله يبارك ما شاء الله. ها والله ثني برك، غير كيما كسرتني غير كيما طلعتني. ها mâle الله يبارك، حاجة ما شاء الله. الله يبارك. وكيما هذا شحال دار سمتو؟ هادو جبوا فيهم 9 ملايين الوحدة. هادو كاين اللي دافعين وكاين اللي والدين. هاي اللي المعزات، اسمح لي، المعزات 9 ملايين الوحدة. المعزات هنا يحسب فيهم 9 ملايين للوحدة. وكاع دافعين هنايا. كاع دافعين garantie. ها المال وقتاش يولدوا؟ ها هاو كريستيان. لا لا لا، وقتاش الميلاد تاعهم؟ وقتاش؟ الميلاد وقتاش يولدوا؟ كاين اللي ولدوا. طلع حد. طلع حد. بالعقل بالعقل عليها. بسم الله. كيما هذه المعزه هذه ولدت. الله يبارك ما شاء الله. وهذيك خليها كيما راها، خليها هكذا. شو اللهم صل على النبي. شوف شوف. الله يبارك. اسمح لي شو اسمح لي. وهذو جديات، هذو جديات. هذه وقتاش ولدت؟ هذه عندها واحد 3 jours. وراهم ولادها هنا؟ وليدها راه وين الدخل. ها وليدها. روح شوفها وين. دعمكم بوشيط خريسيه. اذا نعاود نذكر المشاهدين انه رانا في سوق الاربعاء عند عمي بوشريط. المنطقة خريسيه. خريسيه. ايوه. وليدها عنده مختلف انواع الماعز للبيع، ماعز الصانين وماعز الالبين. البين صانين. d'accord. هنا كاين بزاف اللي راهم والدين. هاوليك وليدها ويرضع. ويرضع. اصبر اصبر. شوف هذه. هذه دوك تجيب لك ولادها. هذو هم ولادها. قل لي هذا هو اللي كوبليت به باباهم. هذا باباهم. هذا هو محرز. وهذا من بعيد. d'accord. وهاد الجديات دافعين هذوما؟ هادو دافعين راح يولدوا ثنيات. الله يبارك ما شاء الله. تاع بوشريط، تاع عمي بوشريط. الله يبارك. عمي بوشريط تقدر تمد لنا رقم الهاتف ديالك؟ 0773 31. عاود لي عاود لي. 07 07 73 31 53 18. خريسيه. خريسيه toujours. الجزائر العاصمة. الجزائر العاصمة. استاذ شوف شوف السلعة شوف. ليك ليك تنزلها الشيخ انت الصحافي. يصوروا قول له النعجه شحال يديرها من الجلال. قول له ها يخدم النعجه شوف. هذو شحال طلب فيهم بوشريط؟ ثنيات هذو. يحملهم 7 ملايين. هذو ديرهم اخ كريم. هذو طلب فيهم 7 ملايين ثنيات. هادو يولدوا. اذا مشاهدينا هادو ما راهو طالب فيهم 7 ملايين. ثنيات يولدوا. هادو راهم دافعين راهم قريب يولدوا. هذا يعطيك كلمة لعم الجلال. زيد هذه الصنعة. هذه والده. والده هاك نجيب لها ولادها جلالي نجيب لها عم ولادها. عطيك كلمة لعم الجلالي. كاينه هاد الصانين ثاني راهي والده عندها زوج. عام وينك؟ صورها هذوك البيوضه. واش بوشريط؟ خويا عسلامة. صباح. بالك بالك ما راحوا هادوك. تدخل باش يصور الاولاد. تصور مع اولادها. الله يبارك ما شاء الله. واش عندها جديات ولا؟ عندها جدية وجديه. جدي وجديه، عندها جدي وجديه، ذكر وانثى. ذكر وانثى. هاي بحالي بوشريط خليني نديها، بحالي كيف الراجل شي يقول لي راه ما كملتوش قرا الراجل صوروا حتى هو بعد خمسة بوشريط. ما نسلكش، صدقني ما نسلك. خليني نديها. صدقني ما نسلك. شحال راكم تحسبوا المعيزه هنايا؟ واحدة شحال سواد؟ واحدة وسومه تاعها. كيما هنايا هذوك à peu près السعر تاعهم شحال؟ 750. هاد المعزات عطاو 750 في الراس. هادو تاع حليب ولا تاع تربيه برك ماشي تاع حليب؟ بصح كاينين اللي والدين هنايا. خليني نقول لك كلمة، ها اسمع لي ورد لي، رد لي لا تليق ليش رد لي، اصبر دقيقة اصبر. يا في قرضك اصبر في قرضك. يا تي ها سوا. يعطيني فيها اونص ولا ما هاي قدامك 700 هاي تزيدك 30 مع الناس. لا والله غير شديد حلبت لك شد تشوف ولا غير تشد ورد شد ورد. محمد اذا مشاهدينا هنايا كاين جديات. جديات شحال في عمرهم؟ شحال؟ هنا كاين جديات وكاين ثاني كاين معزات. المعزات هذوما شحال في عمرهم؟ كبار والدين. صح المعزات الوالدين شحال راه السعر تاعهم بين شحال؟ 2 ملايين و800. هنا المعزه راه يدير 2 ملايين و800. والجديان شحال؟ الجديان 800. كاين 800 وثاني الجديان هنا كاين 800 مليون، كل وحده والسعر تاعها. اسمح لي نشوف. اذا مشاهدينا هنايا كاين جديان للبيع. هذا الجديان كل واحد شحال في عمره؟ العمر تاع الجديان هنا شحال؟ والله ما سمعتك. ماشي مبدلين، المعزه ثنيه والاخرين ماشي. المعزه ثنيه، كاينه معزة عفوا ثنيه. ماشي مبدله خويا، عندها هذه رباعية وهذو ولادها. الله يبارك، هذه عندها زوج؟ عندها ثلاثة. الله يبارك ما شاء الله. هاي لك هذه جابت ثلاثة ما شاء الله. هذه كيما هذه شحال سوات؟ سواو هكذا 55. في 6. في 6؟ 55. عطاو لك 55 في 6. هادوما كاين هادوما وهاد الزوج عطاو له 5 ملايين و500. وسمتك انت شحال راهي تقول؟ ما راهيش بعيدة، ماهيش بعيدة السومه هنا. هكا. وهاد الجديان ولادها، هاد الجديان خاوتها. خليني نروح كيما قلت لك والله وانا 55 جملة 5 ونص. هيا روح بيعوا جيرو امام الكاميرا. عمو كيفاش راك تشوف السوق اليوم؟ خيرات. خيرات خيرات. هو مليح راه ثابت، خاصو مطر. اذا مشاهدينا هنايا عندنا معيز البين وعندنا معيز عربي للبيع بسوق الاربعاء. الالبين شحال داروا السعر تاعهم؟ السعر الالبين السعر تاعها راه يدير راهي 3 ملايين، والعربية 1200، والعربية راهي دير 1200 مليون و200. عيسى درنا فيديو وحنا انا الثالث هذا. يعطيك الصحة خويا، شكرا. وين راهي هذه؟ إذا مشاهدينا عندنا عرض آخر للبيع. إذا مشاهدينا هذا الماعز هو ماعز السوري الحر، راهو للبيع بسوق الحراش. عفوا سوق الأربعاء. هو صحح لي السيد، يعطيك صحة بارك الله فيك. قل لي العتروس هنا شحال دار؟ 3 ملايين 6 ملايين. هاد العتروس هدايا دار 6 ملايين. كاين زوج، كاين واحد blanc noir هاوليك، وال deuxième جاي بيض blanc. ما شاء الله. نوض العدرو. نوض. رقم الهاتف تخلوه ولا لا؟ لا كما حبيتوا. اعطي له ال numéro تاعو. marqué. بالك كاش واحد يشريه يكوبلي به. marqué marqué يا عيسى. marqué marqué. عيسى marqué numéro تاع السيد. اذا مشاهدينا رقم الهاتف تاع هذا الماعز السوري الحر هو، قولوا لي، 0771 62 دنيت خويا العزيز، دنية شوية لهنا معليش، avancez avancez راه. رقم الهاتف هو 0771 0771 82 22 28 عفوا 28 61. وشو لك؟ باعوا. إذا مشاهدينا متوفر ماعز واحد آخر للبيع بسوق الأربعاء. هاد الماعز ما شاء الله نقيين الله يبارك. شحال درت الأسعار هنا يا عمو؟ صح قل لي اسمح لي المعيزة هنايا العمر تاعهم بين شحال؟ كاين رباعية وثنية وسداسية. هنا كاين رباعية وثلاثية ثنية عفوا وسداسية. السعر تاعهم بين شحال راهو؟ 10 ملايين. لا لا لا، السعر بين شحال؟ بين الراس والراس. كاين 3 ملايين، 2 ملايين، 1200، 1400. هنايا كاين 3 ملايين، 2 ملايين، مليون و400 هكذا. مليون و200. كيما الكحوله الصغار، كحلة صغيرة هذه مليون و200. اسمح لي. وهذه البيضة هذه كبيرة هذه. هذيك سوا 22. 22. هذه والده ولا دافعه؟ ما عندهاش. d'accord. خلي لي رقم الهاتف تاعك ولا لا؟ لا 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 معليش، اسمح لي تشوف لي. يا اخي ما تجيبلوش البوليسيه. لا لا حنا خاطينا. هما انا نجيب البوليسيه يدوه للحبس. حنا نجو نشوفوا الناس نقصروا معاهم ونضحكوا ونروحوا. هذه يلعبها لنا بعد دير الراجل هذا ومن بعد نبعث من الفيسبوك باش يعرفوا. وبعد نحتاجوه تعود تدي هنا للحبس. لا لا بعيد الشر عليه. لا لا عمو ان شاء الله تبيعهم. ان شاء الله يا رب. إذا مشاهدينا متوفر ماعز الصانين بسوق الأربعاء. الله يبارك ما شاء الله نقايا. يعطيك الصحة، بارك الله فيك، شكرا. ما نهدرش. عمي الحاج شحال دارت الاسعار هنايا؟ 21 مليون عطا الجملة. جا هادو كاع 21 مليون. اذا مشاهدينا هادو كاع طولوا فيهم 21 مليون. والمعزه الكبيرة هذه اللي تحلب هذه عطاوني 9 ملايين مع بنتها. مع بنتها هذه الكبيرة مع بنتها عطاو 9 ملايين. وراهي بنتها نشوفها، اسمح لي. بنتها شابه الله يبارك ما شاء الله. اشريهم اشريهم. ها؟ عمي الحاج خلي لي رقم الهاتف تاعك. قولوا لي رقم تاعك شحال؟ 05. رقم الهاتف هو 05 61 61 77 77 33 33 91. المنطقة كوريفة. المنطقة هي كوريفة. المنطقة هي كوريفة الحراش. الحاج بصح كي يعيطوا لك المتابعين تاعي تهلا فيهم ما في السومه هكذا. ان شاء الله بربي، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا رب. هذا الحاج زين. شحال في عمره العتروس هذا عمو؟ عامين. هذا عنده 2 ans. هذا عنده عامين. وهذا شحال عطاو لك فيه عمو؟ شحال عطاوك فيه؟ هذا عطاو له 5 ملايين و800. وهذا وليدو، هذا وليدو. لا لا يعني ما شاء الله الطول والعرض والصحة، يعني ما شاء الله، الله يبارك. وليدو شحال عطاوك فيه؟ وليدو هذا عطاو له فيه 42. نقدروا نصوروا المعزات هذوما معليش. هذه راهي قريب تولد. شحال في عمرها هذه؟ عندها 3، قال لك من 3 إلى 4 سنوات راهي قريب تولد، صح؟ الله يبارك ما شاء الله. هذه ثاني راهي دافع كاع هاد المعزات في 3 راهم قريب يولدوا. هاد المعزات راهم كاع دافع، راهم قريب يولدوا. والسعر هنا شحال راه بين شحال؟ ماشي كيف كيف مختلف. معليش معليش. لا لا يوتيوب، دنيا تيفي.